أهل بيهم التاريخ دوام بيتحكى. أهل يوم صهيل خالهم بريح وشكا، أهل شبكتهم لأن آخر ما بتنفكى. وأهل ولجعل تاريخ عريق وتاريخ، وأهل فوق مكانه في الدنيا بعيد. أهل في المجالات تلقفهم بتفيد، أهل بلاقوا ضيفهم زي صباح العيد. وأهل جدهم عم النبي العباس، أهلي ولا جال أرمان عز الناس. أهلي في الحروب ده واصل وطن لا سهل، الكل ما جه زمان بياخذوا الكاس. وأهلي الفوق شواطئ النول نزول الأسر، وأهلي الأغلى من كل زال عزيز وحر. أهلي اللي يبلغوه يشان وقاسم مر، أهلي المات والباسة فوق ظهور الغر. وأهلي اللي بيحضنوا الضيف اللي بيجيه العابر، وأهلي مدفروا المهر اللي غر التابر. أهلي كلهم زعمة وملوك وكابر، أهلي فيهم البادرابة وناس والجابر. بختصر لكم الموضوع قال من غير والدكر المسموم يحرقوه في نار ومن فوق الحطب مردوم. غير نار شند هند عزهم مفهوم بدون حرق البشر قبل القيامة تقوم. وغير نار شند هنا العزهم مفهوم بدون حرق البشر قبل القيامة تقوم.